وحطينا الميه والسكر بتوع حلاوه الجبنه على النار، هبتدي دلوقتي وهم بيغلوا بقى يا استاذ فهمي انزل السميد واحده واحده وانا بقلب، واخد بالك ازاي؟ واحده واحده بنزل السميد وانا بقلب، واقلب شويه حلوين دلوقتي يعني مش هستعجل. حطينا كمان الميه والسكر بتوع الشربات، هنزل لهم دلوقتي ميه الورد او الزهر وعصير الليمون في اخر غلوه، وهنا بقلب السميد مع الميه والسكر ستريتش بتاع الطبيخ اهو، وهنحط عليه مسحه زيت لا تذكر يعني معلقه اهي عشان بس تسهل علينا فرد حلاوه الجبن، وتجهزوا للحراره بقى. انتوا شايفين البخار اللي طالع ده؟ ده هيبقى على ايدينا دلوقتي، فمعلش لازم نشتغل فيها وهي سخنه، فمعلش استحملوا. ممكن تحطوا ستريتش تاني فوقيهم وتستخدموا النشابه للناس اللي مش هتقدر تستحمل الحراره. واضحه كويس. اقوم جايبه بقى قشطه، انا بحشيها قشطه بلدي، حبايبنا واخواتنا الشوام بيحشوها قشطه كدابه اللي هي بالنسبه لنا احنا مهلبيه. طبعا كل واحد حر اهو. افتكرت دلوقتي انا كنت عايزه ايه دلوقتي، بس متاخر قوي. طب معلش هقول لكم دلوقتي هنعمل ايه. هقوم جايبه حلاوه الجبن كده، لما احتجتها بقى افتكرت اهو، والف عشان ما فيش حد يتضايق مننا، وابتدي اقطع بالسكينه. طبعا لو هي ساقعه هتتقطع معايا يعني ايه بسهوله واحسن من كده.